الشباب. دابا راه الكاغيط ولا 3500 درهم، 3500 درهم. دابا كاين شي شباب كيتكلوا على اختهم تعطيهم، ما تيبغوش هما كيخدموا على راسهم، كيتسنى راجل يتقلع الراجله باش تعطيه هو، باش هو يكمي ويتحشش ويشرب ويتلاقى مع وحده. علاش؟ حيت اختو كاينه، اختي باش ديبانيني، دخلت للحبس اختي غتصيفط لي الفلوس، اختي غدير لي، اختي غتفعل لي، اختي غترك لي، اختي غتوصل لي، اختي كذا، اختي هادي، اختي هادي، اختي هادي. انت غتوعاو اصاحبي، انت غتوعاو تنوضوا تخدموا على راسكم، تحزم على راسك، ما تكلش على اختك. اختك خليها تدبر راسها هي وراجلها وولادها، ماشي تطمع في اختك. لا اله الا الله. هادشي علاش دابا غادي يطلع الكاغيط الزواج، حتى شي واحد ما يبغي يتزوج مني انا وجبد. انا طلقت وما نتزوجش، حيت انا شربت المحنة في هاد العود. كنعاود لكم هاد القصص ديال اختي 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 تعطيني اختي كذا، طحت فيها يا انا وما بغيتش عاوتاني المغاربة شي وحدين فئة الرجال ما يطيحوش فيه، احسن يدير بناقص. ايوا هادشي علاش كنقول للشباب يجمع راسو ويتحزم ويقف على راسو، ما يبقاش يتعول حتى هو باش يدير يطور نفسه، ماشي يبقى بنادم يتكل على اختو تعطيه وراجل اختو. ملي كطلق اختو هو كيهز دابا القالب، كيطيح هو في القالب دابا. هادشي علاش كنقول لكم خدموا على راسكم، ما تكلش على اختك.